انا بالنسبة لي ما العب الا بشرط. حلو، وانا اللي احدد الشرط. انا اقول نلعب على بقلاوه. حبيت. عافيه. دقيقة دقيقة، انا بالنسبة لي رجال استحرم، اذا تلعبون مرة هن انتوا تلعبون، ما العب. يعني قلت لي اذا نلعب مرة هن ما تلعب؟ اكيد ما العب. اي لا تلعب، طبك مرض. شباب، جيبوا لنا البقلاوه. البقلاوه وين؟ شنو؟ اشوف شباب. ما انصح احد يتحرك. مو قلت لكم اجت البقلاوه. ولك قاسم. العفو عمو، منو حضرتك انتي؟ اني ملك الموت. برافو برافو برافو، اول مرة اشوف هيك الجسم، يعني معقولة ملك الموت بهالرشاقه والجمال؟ مستحيل. ما شاء الله. تبارك الله. حلو، بعد هي ذبت حبال. شباب، انا اقترح تربطون بهاي الحبال، لان ما اعتقد راح اقدر اسيطر على نفسي اذا بقيت لا لا، اظل الزمها الزمها، سيطر سيطر. اي والله شر. ثانية بعينك. انا اعتقد من ورا هاي البنية راح ندخل ترند بالانستا والفيسبوك وتويتر. نصعد explore بدون رشق. من انت؟ ايمن؟ لك ايمن؟ ايمن! ها عمو صمد، شكو؟ باب الخارجي مفتوحة والشاحنة ما موجودة والأولاد ما شفتهم. ما ادري عمو، انا هنا من وقت ما شفت شيء. الو، ايه يا عمي، خير؟ الظاهر مو خير، الشاحنة اختفت والولد ما دا ألقاهم. شنو؟ شنو الشاحنة اختفت؟ على اي اساس اختفت؟ الوضع مو مريح، الظاهر اللي أخذنا منهم الشاحنة استردوها. يا الله، خلي ايمن يدز لي الموقع مالتهم، المكان. لا لا تتسرع، تجي للمقر ونشوف شو نسوي. وطن، صار عندك ال location. غبي، منو قال لك تدز له location؟ وطن، سبق ونبهتك وقلت لك ما تتصرف من راسك، تعال ونسولف بعدين. خلاص عمي، لازم اروح بسرعة هسه. جيب لك شاي عمو؟ ايش رايك؟ عندك جداحة؟ إيه. شباب جوا؟ جو. انت متزوج؟ عندك اطفال؟ كاميرات المراقبة هسه رصدت حرب صغيرة وطلقات، هذا ماكو غير وطن. وطن. خلينا نروح نجيبه. يلا. شكو صاير؟ جتنا اخبارية مؤكدة عن مكان وطن. يلا. وطن. وطن. والله شنو هذا المنظر؟ شلون جابوكم لهنا؟ وطن، يعني شو تريد نسولف لك شلون جينا؟ من المقر لهذا المكان لقينا نفسنا هنا، والجماعة ما صدقوا ربطوا نفسهم. بالضبط. طبعا للمعلومة، وطن اول واحد ربط روحه بينا هو هذا. احكي لي عيني سلام وليه، شو الموضوع؟ انا بالنسبة لي ما لي علاقة بيهم، سحبت علي سلاح، ضربت السلاح وقع من ايدي، بس تدري بي انه يعني ما اقدر امد ايدي على مرة. شوية عندك ابو الشباب يستحرم. اي والله جنتلمان انت. كفو. حبيبي جمال سبيد، شنو الموضوع؟ اخ والله كنا نلعب ومتراهنين على بقلاوه، وجت البقلاوه. اخ. شنو؟ شلون بقلاوه؟ اول مرة خطف بحياتي، ويا ريت يوميا خطف هيك خطفه بحياتي. يا بحكي لك اياها من الاخير وطن، فاتت علينا بنيه، لا هي هيفا وهبي، لا هي انجريره جوري، ما ادري هي هاي. دخلت علينا شمرت الحبل، انا خير قبل ربطت روحي. الشباب كلهم بالسرعة ربطوا روحهم، اخذتنا تمشي قدامنا واحنا نمشي وراها فرحانين. صدفة لقينا روحنا هنا وحبشتنا. هسه شو تريد؟ يلا طلعنا من هنا. طلعنا يلا. ألف رحمة على والديك. حبيبي قوم. عايش ايدك على اساس انا ربطت روحه اول واحد. شباب سمعوني، طلع قدامي هسه وبعدين انا اجي اتحاسب وياكم، بس عندي شغله ضرورية هسه اسويها. يلا. ما تحتاجنا وياك؟ ما احتاجكم، اخاف تجي البقلاوه. طويل على البقلاوه. استلم بقلاوه. يلا. انا ما لي علاقة. طلعوا. يلا يلا. هذا يستحمل. انا اريد اقول لك شغله بس امسحها بشاربي الشباب دولة. دير بالك على نفسك.